انا عايزه هديات انت مش اديتهالي. ماشي يا كوكو، كل سنه وانت طيبه. 20 جنيه يا حبيبه قلبي. ماما لا هيكفي. ايه يا كوكو، 20 جنيه بحالها؟ مش هجيب واحد كفته. خلاص خدي 20 جنيه كمان معاكي اهي، وهاتي بقى اللي انت نفسك فيه. يا ماما انا عايزه فلوس كتيرة زي اصحابي كده، عشان اهيص على نفسي. عايزه فلوس تاني عشان اجيب لي بقى حاجه ساقعه وكريب وشيبسي. معاك 10 جنيه كمان اهي، وما تقوليليش تاني بقى. هي دي هتجيب حاجه ساقعه ولا شيبسي؟ كوكو عايزه كام؟ عايزه فلوس كتير. كام يعني؟ اقللي كلهم معايا. خدي دي كمان بقى وخلاص. انا عايزه بقى 200 جنيه كمان. ليه؟ هتجيب ايه بقى؟ عشان هشتري بقى حاجات كتيره. هشتري شيبسي وجاتو وحواوشي وكفته وكبده، وهشتري حاجه ساقعه، وهجيب واحد كريب ب50 جنيه. لا ده كفايه قوي. كنت عايزه 1000 جنيه كده يا كوكو، مش 200 جنيه.